السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. لقاكم الفيديو ديالي في صحة جيده. اليوم خارجه انا وبنياتي نديرو عينا من ربعه الحيوط، خرجنا نديرو شوية pique-nique. ما كتبغيش تقاد ليا pique-nique pique-nique. المهم كما كتشوفوا نتوما جبت معايا البنات، والله العظيم اللي ما بغاش يخرج والله. هانتوما دابا غير نقول لكم واحد السر، شتي هذا ولا القسم من الخبز تاع ديال الغدا، هذا راه القمح مسمى تاع القمح. الخبز حيدت منه ربعه المسمنات وحطيتهم حتى بغيت نجي دابا حيت سخنتهم والله الا سخان. طرت معايا كريويصات، شوية الزيتون من الدار، الحليب، وهانا غادي ندير كليسه انا وبناتي من داكشي. ها نتوما كتشوفوا غنشد معكم الجرده اللي حنا جينا ليها، واحد الجرده البنات زوينة، راه كاينه حدا العمالة. بالنسبة للناس اللي قرابين ليا كاينه حدا العمالة في مولاي رشيد، عماله بن مسيك مولاي رشيد. صاوبوها ولات فنه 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 البنات، ولات زوينة. شوفوا تبارك الله، هانتوما راه يعني كيسقيو هذا الشيء، وانتم كتشوفوا كاين العساس، كاين sécurité، ودايرين هاد الطوابل هادو ديال ال pique-nique. انتم كما كتشوفوا طويبله انا درت على هاد les arbres مع اربعة الكراسة اللي كاينين فيها. هانتوما ها هي هما الكراسة زوينة. منعين عباد الله، ممنوع انهم يجلسوا، راهم باقيين الطوابل من هي ما مكثرينهمش بزاف، ولكن المهم ديك الشجرات هما كاينين فيها واحد ثلاثة واقيلا، وحده حدا وحده، قال لك المجموع كاين اربعة. حماك الله بنتي. كما كتشوفوا معايا الناس جالسين ومانعين منعا كليا ان شي واحد يجلس فوق ال gazon، واخا كاين هاد الطويبلات وسط ال gazon هنايا، ولكن ممنوع تجلسي فوق ال gazon اصلا، مفزقين وهما ما يمكنش تبركي فيه. كاينين الناس تبارك الله كيترينيو، وكاين هي اشنو كاين هي مالك، كاينين هذوك كاينه بلاصة الرياضة، نحاول الا مشيت تما نشدها لكم. العاب، فضاء الرياضه، فضاء ديال البيكنيك. كيما ما عرفتش سمعتوا، ماشي فضاء الرياضة وفضاء العاب وفضاء pique-nique وفضاء، وكاين واحد الفضاء اخر هو ديال الجولف، ديال سميتو basket. كاين ال basket اللي هي في هذيك البلاصة، كاين ال terrain ديال ال basket، وعاد كاين حدا تا هو تما الطوابل ديال هكا ديال اللي بغى يجي مع كاسكروط. كما كتشوفوا الجرادي تبارك الله والورد فن كما كتشوفوا، ولهيه كاين الالعاب. كنتمنى من الامهات اللي جات تلعب داكشي زوين وغزال، اللي جات تلعب وجابت ولادها، انهم يحتفظوا على هذاك الشيء، لان كاينه شي وحده اللي كتشوف ولدها تبارك الله كبير، او لا هي براسها كطلع كتنوض كتبدا تزعلل، راه حشومه. لا ما انا والله حتى كيبقى فيا الحال وكنهضر بزاف، شي نهار غادي نجبد الصداع على راسي، لانني كنهضر ملي كنشوف شي واحد كنقول له ولدي هبط، راه حشومه. يعني اي حاجة كانت صاوبت الدولة خصنا نتكيسوا عليها ونحتفظوا عليها، راه انا وليداتنا. يعني نشوف انا ولدي كبير ولا بنتي كبيرة ما نخليهاش طلعت تخسر الزعلوله واحد صغيور، صافي تزعلات ملي كانت صغيرة وتزعل ملي كان صغير، الله يجعل البركة. احنا الامهات اللي خصنا نوصلوا لهم، ولكن ملي يكون انا ام جالسة وكنضحك وكنشوف ولدي ولا بنتي كبار وراكبين في الزعلوله، راه c'est normal غتجيهم عادية، ولكن الا هضرتي نتيا راه اكيد ما غاديش يبقاو، ما غاديش يخليو ولادهم حتى هما. كما كتشوفوا هانتوما كنحاول نشد لكم غير شوية، الا قدرت نمشي لهي نجيب لكم داكشي ديال الرياضة وداكشي عرفتي زوين بزاف، دايرين ليهم هذوك les machines ديال pédales وديال سميتو، الا نقدر نمشي نشدهم لكم ان شاء الله. المهم انا دابا شديت لكم هنايا، ولا دابا كاين الباب دخول والخروج، حيت في الاول داك الباب كان غير طايح، دابا صاوبوه، والخروج مع 8 كيخويوها. وكما كتشوفوا السيد الله يعطيه صحيحته هو خدام مسكين بار كاين كيسقي. فكنتمنى اللي كاع شاف الفيديو ديالي، كنتمنى ان ما يفهمنيش، يعني ياخذ هضرتي بايجابية ماشي بسلبيه. الا قلت انا هذا الشيء فلمصلحتنا كاملين، لانني شفت واحد المرة شفت واحد اللقطة اللي دازت دابا شحال المدة هادي، مبغاش يحيد ليا من بالي، انهم داروا واحد الخصه حدانا لهيه، وكاينين عيالات كيجيبوا ولادهم كيعوموا في هذاك الماء ديال هذيك الخصه وكيشوفوا فيهم ومخلينهم وجايبين ليهم، كاينين شي وحده جايبين ليهم فاطي، ملي كيخرج ولدها كديروا فوطه، وداك الشيء ولا مسخ ولا خانز ولا الدراري كيلعبوا. فالام راه ما خصهاش تخلي الولد يدير هادشي، وراه ما عارف والو، انا اللي غنضربو ولا نقول ليه ما ديرش هذيك الحاجة. فهادشي اللي كاين. المهم غادي نحاول نشد لكم، نمشي نشد لكم هذوك الالعاب حتى هما، باش اللي ما عارفش يعرف بان كاينه الجريدة راه زوينة، بنادم يصلي العصر ويجي يجلس فيها، يجيو الوليدات يفوجوا شوية، وحتى حنا العيالات والله الا كنبغيو نفوجوا، عرفتي راه واحد الريحة زوينة وواحد الجو زوين ما شاء الله. عرفتي باقي بقى سخون، هانتوما نشهيكم باش تجيو للطبيعة. والله الا باقي سخون مسمن جا على مزيناتو. انا صورت واقيلا هكا كما كتشوفوا، كندير شوية العسل. ها جبت والله الا محيت البنات، درت حيت العكز، جبت معايا العسل، جبت معايا الشكلاط، جبت معايا كلشي، جبت معايا معلقات، جبت معايا كلشي. فرماجه. بنتي قالت لي مشيتي الفرماج، وباش ما نعكزوش والله راه ملي كنعكزو كنقولوا غنديرو كنعكزو على راسنا، كنجيبوها في روحنا. كنحاول نشد لكم غير البلايص اللي زوينين في الجرده. نقلب على واحد بنت خالتي حيت الجرده تبارك الله عامرة ما تقشعنيش، وقلت نشد لكم معايا البلايص اللي زوينين فيها. كاين الكراسي موجودين تبارك الله، غير ما قدرتش نشدهم حيت الدنيا عامرة. كما كتشوفوا poubelles عزكم الله موجودين، يعني غير الا بغى الانسان يتعامى ويبدا يلوح شي حاجة في الارض، يعني موفرين كاع داكشي اللي يرتاح فيه الانسان. الصراحة كاين، خاصنا غير حنا نتنظموا واحد شوية. واحد الحاجة اخرى هنا البنات اللي مهتمة بالرياضة، كاين هنايا كوتشات ديال الرياضة، كاين coach واقيلا هنايا وغاديين معاه العيالات كيترينيو، يعني اللي بغى يجي مع الصباح ولا يجي مع العشية. كاين اللي منظمين هنايا، يعني كل فرقه بوحدها ديال الرياضة. بانوا لي هنايا شي 3 ديال الناس، كاين واحد coach وكاين واحد النساء حتى هما اللي واقيلا غير بوحدهم. المهم كاينه الرياضة هنايا. بغيت نشد لكم هذوك ديال sport ولكن عامرين ما نقدرش نشدهم مع الناس، غنشوف كيفاش غادي ندير باش نوصل لكم المعلومة. الجرده شنو فيها؟ هاد البلاصة شوية خاوية، بعيدة شوية على الباب وبعيدة على الالعاب. كما هضرنا في الاول تاع الفيديو، كما قلت لكم، كما كتشوفوا الله يهدي النساء هما هادو دايرينهم باش يلعبوا فيهم عباد الله، باش يترينيو فيهم عباد الله، ولكن للاسف كاينين الدراري كيلعبوا بهم. هذا هو المشكل، يعني باش تدي ولادها، اي وحده تدي ولادها الالعاب باش يلعبوا، كتجيبهم بلاصة الرياضة اللي خاصهم يترينيو فيها الناس الكبار، وكتفرج فيهم وكتشوف فيهم، مع ان هادو راه ماشي ديال اللعب، ولكن لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. الله يهدي ما خلق وصافي. المهم ها نتوما راه كما كتشوفوا كاينين الالعاب هنايا، تنعرفوا كاينين الالات ديال اللعب ديال l'entraînement كما كتشوفوا نتوما. حاولت اني نشد لكم واحد شوية. هنا مازال كاينين الناس كبار، ولكن للاسف كاينين النساء كما قلت لكم، كاينين الدراري كيلعبوا فيهم. وعلى ما اظن كاين باب اخر لهذا الشيء، الباب شاد en face مع سباته، كاين باب، يعني كاين جوج بيبان. المهم هادشي اللي كاين، كنتمنى ان تكون وصلت لكم فكرة. وجدة تبارك الله راه كبيرة، عرفتي راه من راس تاع الراس ما شاء الله كبيرة، يعني اللي بغى يدوز فيها نهار ولا اللي بغى يدوز فيها سميتو. حاجة واحدة انا اللي الصراحة ما قنعتنيش، هما هذوك الطوابل ديال البيكنيك قلال، ما كاينينش، يعني ما كاينش واحد الكمية اللي تقد الناس، اللي الناس كثار فكاين قلال. اغلبية الناس باركين غير في الارض، ممنوع يبيعوا في ال gazon، ولكن باركين غير في الارض. فيا ريت يكون يزيدوا الطوابل غادي تولي احسن. الصراحة ما عجبنيش الحال، ما عجبنيش الحال الصراحة. هكا الناس باش دايرين هاد البلاصة باش يترينيو، وما كاينش، خاص يكون شي sécurité هنا باش يجري على هاد العيالات والدراري اللي كيلعبوا في هذاك، والدراري اللي كيترينيو ما لقاوش مساكن فين يترينيو، لان كل وحده واقفة على ولادها وشاده واحد l'appareil اللي يجي يقول لها عافاك خليني ولا شي حاجة، غادي تلبقوا، غيوحل معاها. خاص شي واحد من الامن اللي يحبس هاد الشيء، يحبس هاد الشيء. الصراحة هاد الشيء كيمرض، ما كيعجبش والله. الناس اللي ما كيفهموش خاصهم يفهموا راسهم. واش انا جايبه ولادي باش يلعبوا في الالعاب ودايرين ليهم الالعاب لهيه وجايبينهم هما البلاصة الاخر ديال الجرده، البلاصة فين كاين الناس اللي بعقلهم كيترينيو للاسف. كان هذا هو الفيديو ديالي على هاد الجريدة اللي زوينة وعجبتني، وبغيت نوصل لكم اشنو فيها. بالنسبة للناس اللي ساكنين كلهم اللي ساكنين هنايا، انا ما قريباش ليا، انا جيت في طاكسي، يعني راه خسرت 10 دراهم من داري لهنا في طاكسي حمراء، ولكن ما ندمتش عليها لانني شميت واحد الريحة زوينة ديال التراب وواحد الطبيعة وواحد سميتو. surtout ان حنا هذه دابا عامين وحنا محرومين من الربيع، ما كناش كنخرجوا مثلا في الربيع نمشيو نجلسوا في الربيع ولا شي حاجة، ما مشيناش لان سبحان الله ما كانش الربيع. الله يرحمنا يا ربي، وهذا العام يجي ان شاء الله يكون حسن من الاعوام اللي دازوا. انا بعدا شخصيا ما مشيتش للربيع، لان كنقول دابا نبات الربيع، دابا نبات الربيع شوية تبدا كيكرم، يعني ما مشيتش ليه. ولكن في الصراحة هاد الجريدة هذه اللي خلاوها الناس فكتعوض لينا. كنتمنى من العيالات انهم يحاولوا يتحكموا في وليداتهم شوية، الله يهديهم. المهم كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في صحة جيدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الى فيديو مقبل ان شاء الله.